السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء. واختي العزيزة، وتمشي وتقابلني في المنام، وقول له قول له، وكل فرجة ندير لها اساس. وولد مولاي الجلالي، راني كنعرفك بخاص، ومن سنين وانت كدوز راس، وكلامه بحال القرطاس، ونطايفو راس فراس. وتا ولد احمد علال ومبلي وقدام الناس، ولد المرحوم ما فيها باس، وحتى بن علالات ودوزو سيادي العراس، من سنين ما فيها باس، وفي ما مشيت ومخلين في البلاد الاساس. واحمد العريبي، وراني كنعرفك بخاص، وتهلا لي في ولاد خريفين شباني نقلاس، واتا ولاد الشيخ خدموا بالنية وداروا لاباس. والحبيب حسن وخيولي جاني vacances، راني على جنان واساس، والعبد سلام بلغولي رقاص، في الليلة المبروكة وما فيها ناس، والهدرة والحديث قياس. وولد مولاي الجلالية، وراني كنعرفك بخاص، ومنين تطير لقدام جماعة والناس. وقول لي يا ميلود ولا غيلي الولاد عزوز، والحبيب ديال عماد وهو وعبد الصمد ما فيها باس، راحنا عارفين الاساس. ولا غيولي نسيبهم الدكالي السبع حسن، وقول لي واش حسن وواش في الليلة تخيو غيشوف النعاس، لا غيولي الدكالي وما فيها باس. واشوف الحاج عبد الاله بلا ما تبلغ رقاص، ورحنا طرنو في ست مشاي مواس، قلت لك رخي عليهم غيعشيو الناس، عاد نشد الفراجة وغنفسخوها بياس، ومن حد بوجمعة مفطرفنا عساس، والليلات هادو ياك ما فيها نعاس. وولد مولاي الجلالي يغليظ الراس، منين تحير لك ما فيها باس، ها الحاج بوشافين شبعان قلاس، عيط له توصلك الهدية للراس، وانت قايسك بوهزهاز، حتى جيت كاتكب وكتخطى الكاس. وانت ولاد الحاج محمد راهم لاباس، وحمدنا الله منيه حنتو سهلو كيأدي الخلاص، واللي عيط له يصبح معاك الحال يا ولد الناس. وحتى الحاج عبد السلام ما فيها باس، واقول له راني كنعرفك بخاص، باش الا عييت انت نوض الياس امي يا لالا. وقلت لك من سنين هذه مدة، وانت معنا كل نهار في زردان، وقول الحبيب ديال ميلود وضيف الله راني طالبو في الرفدات، وحجناك يا الكبيدان، واقول له ما في صادقين القعدة، الله يحفظ لي الاقليم دولاد حمد، ومع ولاد كاع ما نتعدى، او الاقليم قلنا هو هذا، واللي دوزت رجال العدة، وطلعوا لي في المقدم، وابو الشاد العطار هو هذا، وعليه زغرت يا القبيدة، والحفله دارها عزوز كي مقدم، ورمي عينيك والخيرات كاينه موجودة، ومهما الحبيب وديال بوجمعه وصل لعندي لهاد الزردامه. واقول لي يا الحاج عبد الاله تهلا في الحاج بوشتان والحاج عبد السلام فين صادقين القعدة، واضمنهم يا القاضي القدام، وانو مزين معانا هالنهار الزرداده، ما لا تحلل لا تحرم غهدا. واقول لي يا الحاج الله يزيد الخياتي كل شيء في المدة، وعارف الاقليم ولاد احمد ولاد غريب كاع ما نتعدى، ولد مولاي الجيلاني نوريك والاصل الشرفة من سنين هذه مده. والله يرحم الحاج حسن حسن في ذاك الروضة، والله يرحمك يا شيخ الحسن في ذاك الروضة، ودوزنا لهم الزردانه وتا حسن وخيوم، واللي جاي من طاليان ولا هولندا، واولاد الشيخ الحسن الله يزيدهم في المدة، وابعد الله ضيعناها معاهم بعدا. وياك الغناي كيف الطاجين ديال الموضة، خطره كيتثقبهم خطره هكذا. واقول لي يا زهير والناس اللي صاقبين القعدة، ونجي لولاد الخريف كاع ما نتحدى، ومني صت حسن وخيوف هاد الزردة، والعطار هو هذا، وياك المقدم تبوريضه، شني كتقول يا بالحاج يا العدا بناي العدا. وهاد ولاد عمي بعدا فوقاش ان شاء الله اسماعينا تا هو يدير الزربه ويلقاو له شي ورده وانت في عجبك تقدى، وكتبقى الحكمة ديال القاضي القدا. ولاد عمي من سنين هذه مده وعمر المنجل ديالهم ما يتصدى، وعارفينها من الساحل تال القعدة، وانت كتخوفهم جد تبان دانا وهداية. ومخلوق لكم ولا ناقص منكم، والصيادة رضوا الصيد ولا شتو الساحل، وقال لكم عياتي ترفع تعقيدو، واللي ما في تمزية هنا علينا حيدو. واخويا عياد وانا قلنا وليدي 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 عياد وليدي، وزيد تهني في ابراهيم وجمعوا الجزالة ودخلوا كاملين، وجمعوا الجزالة ودخلوا كاملين في الليلة عزوز يبيع معاونينا. ودي ودي وليدي وليدي يا الحاج عبد السلام وليدي، هذا اللي بجنبك ما عرف سميتو، وهذا اللي بجنبك ما عرف سميتو، والتحية اللي في وجهها هواتات وليدي ابراهيم، وليدي ابراهيم وليدي، وانا وابراهيم وابراهيم ولد البرنوصية، وابراهيم ولد البرنوصية، والعيلة حلوة لك عرفناها زمان غريب قواني. والهلا يخطيني بلادي وفيها الخصي والنادية، والحياينة هما جوادية، انا هدرت بالغادية، ويا طليب يا ولد عمي، ويا في دمك راه دمي، والهلا يخطي ولاد حميدة، والعائلة دي مقدمة، وانا انا وعيادة، والهلا يخطي ولاد حميدة، وفي الليلة ديال الطربة زيدوا معاهم السلطانة، القبره ولا بالسلطانة، ووليدي وليدي وليدي وي هي هي. لا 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 يا الله ربي العالي والمخلوق منين وجات، واما العين كحلة والجلبة سنات، يا سيادي والمخلوق منين وجات، واما العين كحلة والمين يجيبها سادات. يا سالباني يا بنت ام سالباني، خليني نشوف البيضاوي نداياني، واما نجي وانا ضايع في محاني، واللي ما داش يزيد شي قراني. وودي ونرجع العلي الحنين، واحنا بالله والوالدين ودخلنا الرجال بلاد مسلمين. واقول لي يا زهير وما كانت لا بال ولا فيقين، واعجبني حالي مع المفرجين، وفي الليلة هادو راحنا متعاونين. ها عادي تقاس، ها عادي تقاس. ودي وقلت لك عن الحبيب العزوز رحنا معروضين، وهو عرض لي المفرجين وجبرت وجوه السنين. وغني يا شيخ علي ما عندك لين، واتهنى لي في حمد العريبية، ودوز الحرفة من مدة وهذه سنين، ومن اللي كانوا غير محترفين، وحن عليه العلي الحنين، وتا هو تسالى في الأراضين. وقل له ودابا سير الاسواق الحنين، وفي مرمى العين تلقاه في السمينة. وهذا هو احمد العريبي مسكين، وغطى بعد الله والوالدين، وخطرة راه سوق الحد خطرة في اثنين. ونقطة رزقو من نظام وزينه. وتهلا لي في الفريق دولاد الخريف، وهما في طرفو فين بعدو رافين، وتا ولاد الشيخ من مدة وهادي سنين، ومنهم ديال علي الحنين وحسن وخيو دراعي اليمين، ونجيبو معاهم حتى الفقيه ووادي اللي راه قاري 60، وانو دا زهير البطل ديال الجزارين، وفي محضرنا دايرك هنا عوين، وجيب ليه معاك وتا ابراهيم الجزار تليب مسكينه. ومني جاوني ولاد عين عيشه معاهم رحنا قصارين، والشيخ علي ما كانت لا بال ولا فيقين، ووصي ولد بن علال في طرفك الدحين، قول له الوالد رحمو يا العلي الحنينه. وتاهما تساراو القبايل من مده وهذه سنين، وكانوا غير محترفين، وقول غير بن علال وقول بن علالات يا المسنين، مالي الكلام منظم زين، ولا اني الوالد وفي الحرفة ديالو سنين، وتا هو كان كيطيح 20، وحنا غا مع هادو راحنا تالفين. غني يا ولد بن علال دراعي اليمين، ومني تهر لك يا الحنين، ولا غير ولاد الحاج محمد الغناميه، خدموا بالنية ودايرين القينين، وعياد كنديروه عوين، ويا باك دوز في الفلاحة سنين، وباك دوز في الفلاحة سنين، وما كان عنده غرض لا في مد ولا مدين، وعنده غير من جل باش يحصد اخرين، عمره ما عرف شكون في الخيمة خزينة يما.